شكلنا لحالنا نازلين. عندي نفس الاشي. انت بجهة وانا بجهة. مشكلة خلينا كل واحد يلوت. لا لا فرد والله درجة أشوف إذا في إشي. وين؟ جوز ولا لا توزي، ما أخذت لا توزي أنت ولا لا؟ عشان انت مش راضي ينزل. طيب. حطه بدك اياه؟ رصاص 30. I got supplies. رصاص اخضر، ايه احمر. لم الله. طيب ستة واثنين. طيب كائن بدك؟ SMG بدك؟ في UMP. طيب بش اللعب بالكل شيء. تفضل. شيء ثاني؟ معي scope 2 و scope 6، إذا بدك خلي لك إياه الثلاثة. وباخذه من جد. أنا بطخطخ بخليهم يجوا. لا لا معي 6. طيب تعال أي واحد. أيوة عندي. أيوة. معك كاتم قناصة إذا بدك، عشان المهم. تعرف لازم نروح نص الخريطة عشان تأتي. والله يعني شرط انك تكون هون. اضرب. علي. المشكلة الخريطة ملانة لسه. يا كم مفسي هذا كان معلق معلق فوق عليه. ضحك شكله. من قبل ما يوصل. طالع بطخ بدك رصاص اخضر في هون بهلا. I got supplies. بسيط. طيب. دخانية دخانية. يلا. لما يجي بنمشي معه. هي هي. هاي في جوا رصاص، تعال. هذا 60 حبة. بس ليه ما مش شايف، مش شايف. فرق بنزين. طيب. طيب. مرة. ليش انت مستوى ثالث؟ رصاص اخضر ورصاص كلش ملمع. في واحد جاي من فوق. غير الاعدادات. كأنك عامل اشي بالاعدادات. لما طلع مش مبينين. مش عارف، بحاول اشوف وينهم مش مبين. بضرب عنا عليه. في سيارة، في ناس 200، في ناس عم قريبين، دير بالك. تعال في ناس عم بيضرب. سبقوا ابو علي. في واحد منهم فوق. والله في ناس على شمالك. في واحد Marked a بالمنطقة هاي. location. كانوا يركضوا تخبى، وين صار مش عارف. لا هذاك مش لابس حشيش. مش انا مش شايفه وين. اثنين. ماشي. Marked a location. لعب بإعداداته. الحشيش معهم. صار. في واحد على التلة Marked a هون. location. انا ما عدت لك واحد. هذا شكله. Marked a ورا location. الصخرة هاي بالضبط، على يمينها صار. فوق من علي ستة بطلقتين. وين؟ تهت عنه. ايه اخر واحد هذا. مهماته.